Yeah. One life till I die، freestyle الله. New clan plan، نقولوا علينا ما شاء الله. نشل اثنين ثلاث ولا خميس ندز طلع. ولا قبلت ولا consommation غلا bon. I got brothers qui font جوتا معاها كاسي درون. سوف الكاجا double fond. سيدي، انا وبوبي تقابلنا مرة، كان نشوفوا في رواحنا كان ناقصين حاجه، فهمتها؟ نحضروا ديما événement ات قبل وحدنا وكل شيء، ونشوفوا في العباد تتحرك ونحسوا في حوامنا معناها كان ناقصه برشا حاجات، فهمتها؟ قلنا شبينا احنا، شنو ناقصنا؟ هيا صاحبي خلي نعملوا موضوع. قررنا يا خويا باش نلموا نشوفوا شكون اللي يمارسوا ال hip hop في سيدي حسين الكل. من الاول خممنا باش نلموهم في دار ثقافه، فهمت؟ مشينا ولقينا رفض كبير على الاخر، معناها يقول لك شنيا ذي، كان اللي يقراها بالحقره يقول لك التخلبيز اللي يعملوا لنا فيه، ومعناها كان اللي حاجة جديدة عليهم ما فهموهاش، فهمتها؟ راب موزيكا جرافك لنا شوارع برك زايكو مان كوميكاتو برشا فانتو. يا خويا مريقل عندنا قهوة في الحومه، قلنا برا كل مرة نمشيو لواحد ولا نكلموا واحد يجيب حذانا ونحكيو معاه ونفسروا له نحن شنو نحبوا، فهمتها؟ كان نلموا بعضنا بالكدا هكا هو، ما من مرة لاثنين ثلاثة نتلموا فيها. خويا جتنا فكرة باش نعملوا crew، عندنا الراب، عندنا ال beat making، عندنا ال b-boying، popping، parkour، tout ce qui est hip hop. hip hop جاب الدبكه باللي محصلو، راب شنيا نحكي كي نحكي نسبق له عصرو، نفتقش في النشر مش مبصر كي اصلو، قلم الهم فراكي واللي منه فارم حصلو. سيدي حسين معناتها من اكبر الحوم الشعبية في تونس، كي يقولوا من اكبر الحوم الشعبية في تونس باش تلقى فيها الطبقات الكل، من الطبيب للمهندس، اللحام، البوليس، الفرملي، الحلوف، كل شيء معناها، فهمت كيفاه؟ معناتها كي تخرج، انا كي واحد من الناس كي نخرج من دارنا نبدا مثلا جاي بحذا بيتو ام سي، نخرج من بوغات فاغزر قدام الحومه باش نتعدى باش نوصل معناتها لسيف، باش نتعدى على حي مراد، باش نتعدى على سيدي حسين صبخه، باش نتعدى على كذا، باش نتعدى على كذا، الحوم الكل. انا اصلا كي نتمشى في الشارع برك نبدا حاد معناتها كيت وقاعد نسمع في موزيكا، باش نتعدى نشوف اللي سربي، نشوف اللي يطلب، نشوف اللي عمل مشكلة، نشوف اللي يخدم خضار، نشوف الغلال، فهمتها؟ هذاما العباد اللي يستحقوا انك انت تخرج لهم موزيكا تحكي عليهم وتوصفهم quel que soit بالكلام زايد ولا clean ولا اللي هو مع اي tempo معين يعني. ما كنتي تسكن في حومه شعبية تغني راب، لازمك بلاصة معناها تقعد فيها باش تكتب وكذا. مثلا اش عندنا احنا في سيدي حسين؟ عندنا دار ثقافة، تمشي سلام خويا ça va راني انا هكا وهكا جيت معناها نحب ناخذ راحتي باش نكتب وكذا. اي خويا تفضل، اسمعني مستحق لك في موضوع باش تغني لنا في événement على القتيل فلان بن فلان، انت ياي باش تجي تغني معنا في حزب فلان فلان. دار الشباب نتاعنا احنا اكثر حاجة طيح لك ال moral، تمشي تترينا، نحب نترينا، تقول لهم تقول لك ليه عندي groupe تاع صغار يعمل يشطحوا زومبا، عندي حزب فلان عندهم جلسه اجتماع، عندنا اذاعة، للي يكرهوك في حاجة. عندي baffle صغير شريته قعدت في الدار نترينا فيه ساعات، نمشي لدار الشباب كان نقعد 3 سوايع نشحتهم، نترينا 4 ساعة وفي الوقت نخرج نروح. ولا يصير cypher حكاية كي يمشي. كان نمشي نحكي معاهم نقول لهم راه باش يصير هكا وهكا، باش يجيو برشا عباد باش يقتنعوا، يقول لك ضياف يعرفوا دار الشباب نتاعنا كي نعملوا événement يجيو هكاك باش يخم. ديما يحبوا العباد تعرفهم ويحبوش يطلعوا العباد ولادهم، فهمتها؟ مشيت ترانيت في دار شباب، فهمتني؟ انا ديما بلاصة صغيرة مسكره، انت ماكش تلقى راحتك انت فيها ياسر، فهمتني؟ ويفرضوا عليك وقت زاد، يقولوا عليك وقت في الوقت فلاني فلاني وما نجمش مثلا يمشي، عنده وقت يقرا، فهما ما نجمش يفرضوا عليه وقت معين. وفما مشكلة انت لجماعة الباركور، انت الكل انت فماش واحد انت مش صايرت المشكلة ذي، انه مثلا تمشي تري فما خاطر بلايص معينين راهو يعني ترينا فيهم باركور، يعني انت خاطر فما مش يعني نقولوا نحن gazon، خاطر في بالهم شوية gazon ذاك باش تعمل فيه roulade ات باش تكربس acrobatie، اما لازمنا نحن كالبلايص فيها حروفات، يعني فيها حيوط، بلايص عالية، بلاصة distance حاجة مخصصة، فهمتني؟ ساعات تمشي ترينا في بلاصة يقول لك جاي تسرق، جاي تتعلم باش تسرق، جاي تسرق، يعني انت ماكش جاي تترينا ولا حاجة. مشينا تحركنا لدور الثقافة اللي هذا يحب يستغلك انت شنو تعمل، ويحبك تعمل الحاجة اللي يحب عليها هو، لدرجة اني ثم فازة نتاع سياسة ولات ناس تحب تخدم بيك للحاجة هذيك، يحبك انت معناها تخدم الحاجة نتاعو هو باش توصل الحاجة اللي يحب عليها هو. فهمتها؟ donc نحن نحبوا نخدموا حكاية باش لا وذنه تتحل ويولي يسمع باش يعيش حياته بيناتنا، فهمت؟ ومشينا خويا بلديه رفضونا، يحكي لك في امور لازمك تعمل لي الحاجة اللي نحب عليها انا. مشينا دور الثقافة يقول لك فيش تعمل انت درا شنو، ويقول لك عندي فازة تجي تعمل معايا، ما تلقاش معناها قدرك في البلاصة اللي تحب عليها انت، فهمت؟ بابا كلب ترى قوي صوت، قوي صوتك على شخطو والمحبة والمحبة العالمية، صوتي راب كلمة قلت تسمحني برا مايك، سب ألف كنسة والشفة مش كرايك، اسأل ليك لاشيني قولي شنيا رايك، مش لي ولا عقدناها كان فلوس مجرينا وراها برشا فروخ غردناها والبادير وعقدناها معقدين فروخ. ذاك الموسيقى وماني مخلي باش نتسحر، حتى حسيت من برا انت حرنايك، تحكي لي تحب بازي تحليلي تاع مصر، خاصكم الملكة وين باش تترسل بازي فسخ ما غير ما تخلي الناس على 10 طلعوا وسط الناس خدها في الراس، تحليل ماهوش كومباس ما غير ما نحكي حتى صعيب عليك، بحثي فوق عليك ولا تحفر من تحتي، جمر ليك لملاحة ولا نعلمك كيفاش تحكي. سيدي حسين راي كبيرة، كان يزيدوا درجة يعدوها ولاية، فما فيها برشا حوام ولا فلان كل واحد من كل حومه من سيدي حسين مفرتين، معناتها السوفي 7 حوام من كل حومه يجي واحد ويتلموا كيا باش تخرج حاجة مزيانه، فهمت كيفاه؟ باش تبدل الراي معناها، ما عادش باش تخمم تحكي كان على كيما الراب اللي ماشي تو في تونس، زتله فلوس فساد كذا، ثم حاجات اخرين ندافعوا عليهم بالجرافيتي وبالموسيقى وبال danse وبال parcours، كل شيء بكل شيء. تفسيري نغرب سكاكين من تالي غرامك جيفه وماني شاري، مانيش كاري علاش نخلص انت جاي معانا، تحب تحط روحك وتبلس صعيبة على اللي كيفك، امك يرعش مش مزرس، مرة الجاية تسب لي يومي نوسع عليك وتمشي تغرس.